بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم خواتاتي وحباباتي، كي راكم؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة. اليوم جينا جبنا فيديو خاص بالأطفال. يعني احنا شوفوا ندخل لكم نيشان. احنا الولاد تاعنا المعظم تاعهم ما يبغوش يشربوا قهوة بالحليب الصباح. يعني يبغوا يروحوا نيشان للقرايه وهما صايمين. بون حنايا تعرفونا بلي ندارلو غير نسيفو عليهم ديك القهوه تاع الحليب باش يشربوها، باش ما يروحوا صايمين يروحوا يقروا، يعني هكا خاويين الكرش خاويه. دونك المخ دائما كي يروح يمشي يعني صايم ويروح باش يقرا ديجا المخ تاعه راه مبلى. بون انايا هادي مدارين بناتي كيما هكا، هما اللي عطاوني الفكره باش نخمم لهم نحوس لهم على البديل تاع هاد القهوه والحليب. دائما يروحوا ماما ما نشربش يروحوا هكا بلا قهوه وحليب. بون قال لك هي علميا نورمالمون كيما هي البص ما ياكلش اي حيه الصباح، يعني ما يقدش يقعد مخها مبلع، ما يقدش تكون عنده القدره تاع الاستيعاب تاع الدروس، يعني يقعد غير ياكل. بون هذا البديل اللي خممت فيه، وحقيقه والله صدقوني لا قعدت غير نخمم فيه والحق زعما كان الموضوع حكينا فيه انا وخوتي واختي واخي، هما اللي يعني شاطروني هذا الموضوع، وهما اللي يعني حكاو لي على هذا الاخر، على هاد رقائق الشوفان. بون هاد الخلطه اللي انا باغي نديروها بلا ما نزيد نطول عليكم، هي تخدم برقائق الشوفان، يعني لي فلوكون دافوان. شتو حنا ولادنا يبغوا بزاف ياكلوا هذوك الرقائق اللي ينباعوا برا، دونك توجدي لهم رقائق لداخل في الدار صحيين تعرفيهم باش مخدومين. نزيدهم بليس دو سا، يعني كيما نقولوا حنا مملوئين بالعناصر الغذائيه ما تامنوش. وديجا هذا الشوفان يعني كي ياكله البص عنده هي كما نقولوا حنايا يولي 191 من الاحتياج اليومي، يعني كاع العناصر الغذائيه والالياف والفيتامينات الدهون السكريات موجوده في رقائق عفوا الشوفان. اما كي ياكلها يعني كي يروح للقرايه مطمئنه، خلي زيفتي وقلبك كما نقولوا حنايا داير، وتعرفي باللي راه دا كاع احتياجاته اللي خاصها. بون هذا الاخر رقائق الشوفان شنو نحتاجو معاه؟ نحتاجو معاه اللوز، انا راني شاريه هنا قد 20 ميل، ونحتاجو منه معاه عفوا القرقاع، انا تاني هنا راني شاريه 20 ميل. بون باش نخلطوه عندنا هنايا الشوكولا او العسل، عندي هذا العسل الحر او السكر اللي ما عندهاش السكر. هذه هي حنا نديرو نعرفوا باللي هذا اللي قال لك هذو المكسرات لا يعلى عليها، ومعمره بلي فيتامين والزيوت، ويعني كل وحده باغي تستسر يعني تدخل مواقع التواصل الاجتماعي وتشوف. ديجا هذا سبحان الله يا ربي القرقاع، شوفوا اخواتي خلقه ربي كيما مخ الانسان، المصريين يبغوا له عين الجمل. هذا القرقاع ديجا هذا يقوي في الذاكره ويساعد بزاف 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 في التركيز، يعني الاستيعاب. اون بليس دو سا تناول تاع هاد القرقاع، غير حبات من هاد القرقاع، يعني 2 حبات ولا 3 حبات ياكلهم البص يوميا، على بالك يقلع اللازم الربو، ينقص من حالة الربو، هشاشة العظام. نعرفو حنايا كاع المكسرات فيها زيوت اللي تقوي العظام، يعني تمنع هشاشة العظام. اون بليس دو سا تقوي المناعة. اذا شوفوا كنجمعوا ما بين الشوفان، والاطباء ينصحوا بالتناول تاعه. شو احنا ما عندناش هذه الثقافه، يعني راها عادك رانا نطلعوا عليها. الاطباء خبراء الصحه ينصحوا باكل هذا الشوفان. سبحان الله يا ربي، احنا نعرفوا الشوفان هو الخرطان اللي تاكله البقره، دونك معمر بالالياف. بو حنا شنو باغي نديرو؟ نقبضوا هذا الشوفان ديجا ها هو 500 غرام، هذا ينباع ب 25 ميل، هذا ينباع ب 25 ميل. ها نشده قدامكم، نبدا. ها هو شوفوا ها رقائق، ها هما اخواتي راكم تشوفوه رقائق. ها هو دونك هذا الشوفان شنمشيو نديرو له؟ ها هو هذا الشوفان نمشو نحيروه
في المقله، نمشيو نقلوه ونقلي شويه اللوز. هذا القرقاع خليه كيما هكا، يعني ما نقليش انايا، يعني نطحن هذا كونكاسي كيما نقولوا نطحنه غليظ هو والقرقاع، ومن بعد نعاود نولي نخلطه معاكم ونوجده، ونقول لكم كيفاش ديروه، يعني كيفاش يتناولوه البصل تاعنا. نمشيو نقولوا. ها هو درنا على المقله، درنا على فين المقله عفوا، درنا على نار هاديه. تو كان هادو كاع رقائق تو كان نقليهم شويه، يعني نحمرهم باش يجونا بنان كي نبغوا نخدموا بهم. هكا نقعدوا غير بشويه نقلبوا حتى اللي نحمروه. انا نحمره ونعاود نولي لكم. ها هو من بعد اللي قليناه، ها هو حيرناه. كي قليناه دروك رانا طحنا هاد القرقاع، يعني كونكاسي، يعني ما طحناش بودره، شويه غليظ باش كي ياكله يعني الطفل يحس بهذاك الاخر، تجيه يعني المتعه في التناول تاعه. وها هو اللوز تاني كونكاسي، نحطو حنايا هذا اللوز مع الشوفان نخلطوه، نزيدو هذا القرقاع نخلطو هنا. وهنا المكسرات كل وحده على حسب الاختيار تاعها. تبغي اختي تزيدي الجلجلان زيدي الجلجلان، تبغي الكاوكاو، تبغي يعني البندق لانوازات، انتي حره في استعمال المكسرات اللي داخل فيها الشوفان. يعني هاد المكسرات كما نقولوا حنايا مليحه. مام تبغي تزيدي مام الزراره، الا كانوا ولادك يبغوا لك حبه حلاوه ويبغوا لك يعني ريحه الكتان زيدي فيها، انتي حره. بونيا هذا اللي عندي الموجود، يعني نكتفي به. نخلط هذا كل شيء هكا. رانا صنعنا هنايا الرقائق تاعنا، عرفنا كيفاش خدمناهم، نقيين نعرفوا واش نحطوا فيهم ياكلهم ولادنا. زيدون بلوس دو سا هذا الشوفان روعه لعمليه الهضم، يعني يسهل الهضم بزاف. وصحاب القولون العصبي كذلك، صحاب القولون العصبي انا قعدت ناكله مع الياغورت اخواتي، فيه تاني مليح، والاستوما كذلك، والله يشافي يعني كاع. اذا في هذه المرحله حنا نقعدوا دروك نعمروه هنايا في هذا البقال، نعمروا في هذا البقال. ها هو درك وجدناه نعمروا في هذا البقال. من داك غدوه الصباح كي يبغوا ينوضوا ولادك، يعني نتيا يعني هذا الشوفان ينتفخ. دونك كيما نقولوا حنا توجديه قدام لا تروحي تنوضيهم، حمي الكاس تاع الحليب تاعك، دير غرفه تاع ماكله من هاد الرقائق اللي وجدتيهم، دير غرفه ديريها في الحليب الدافي، وزيدي حليها بالشوكولا. ديري غرفه صغيره تاع نيسكو او اي شوكولا تاع حليب انت تخدمي بها، ديري غرفه صغيره وحطيه مع داك الحليب، وخلي هذاك الشوفان ينتفخ في داك الحليب. ما يجوا يوجدوا رواحهم وكل شيء حتى يلقوهم كيما نقولوا حنا وجدوا في هذاك الشوب او في الغرفيه او اي اناء تحطي له انت فيه. دونك وياكلها، لو فات كو ياكلها يشبع، يتحصل على هذيك الطاقه، على دوك العناصر، يروح يزداد الاستيعاب تاعه، التركيز تاعه يعني يروح ما شاء الله. انا نعمر هذه ونعاود نولي لكم. هاي عمرت بها انا هاد البقاله وبقات لي، يعني دارت لي هاد الغرفيه. دروك نجربها قدامكم. اني حميت هاد الحليب تاعي انا نحطه هنا في هاد الغرفيه. بسم الله، يعني توجدوها قدام قد اللي يشربوا، يعني نتوما خدموا قد اللي يشربوا ولادكم. نقبضوا من غرفه من هاد الخليط، ها هو نحرطو هنايا، نديرو الشوكولا، نحلو بالشوكولا او بالعسل او بالسكر. اللي ما عندها الشوكولا دير السكر وتخليه ينتفخ. نزيدو القليل منه، نزيدو قطرة الحليب نخلوه ينتفخ.
صبروا عليه وخلوه ينتبخ. هيا من بعد اللي جربنا معاكم حمينا الحليب، حطينا 2 مغارف كبار من هادو، ها هما، ها هو انتفخ، ها هو انتفخ، ها هو تفخم مليح، يجيكم كيما هاك، يعني كيما الرقائق اللي ينباعوا برا، لكن عكسهم رقائق صحيين 100%. يعني ويلق نعلموا ولادنا ياكلوا ماكله صحيه، كيما نقولوا حنا يحتاجها الجسم، عكس هاد الماكله تاع بالخاف، هاد البيتزا، هاد الصوالح، هاد الرقائق اللي يجيبوهم فيهم المحافظ. ديجا القفصه غاليه، تنقام علينا غاليه وما عارفينش باش خادمينهم، يعني المواد اللي خادمينهم بهم وبالخف يكملوا. اذا هاد الشوفان اللي سقدناه وخدمناه صحي، وكما قلت لكم سبق لي، وكما قلت لكم غني بالفيتامينات. وشاهو اخواتي هنا ما يجيكمش حلو، يعني يجي صامت. بون اللي عندها الحسن الحر تحلي بالحسن، لكن الحسن الحر نعرفوا باللي ما كانش في متناول الجميع، معليش. اللي بغات دير تويسكو دير، اللي ما بغاتش دير يعني الشوكولا تاع الحليب اللي مضايت متوالفه تخلطها بالحليب، دير السكر، لكن ما تكثرش السكر باش نولفوهم ياكلوا حيه صحيه، حيه اللي يعني تنفعهم في الجسم، ماشي تهدم لهم. هذه هي الفكره اللي بغيت نتقاسمها معكم. والفكره اللي يعني ولادي هما اللي خلاوني نخمم فيها مرارا وتكرارا، يعني شحال من عام في القرايه دائما يروحوا بلا قهوه وحليب، ودائما نقعد غير نخمم انا هادو كيفاش يعني يقدوا يستوعبوا، كيفاش يقدوا يعني يحفظوا الاخر. والحمد لله يعني توفيق من الله تعالى. وثاني خوتي الله يعطيهم الصحه، باسكو كما قلت لكم سابقا هضرنا بزاف في هذا الموضوع، هما اللي يعني وراوني هذا الشوفان يعني. وانا بغيت نتقاسم هذه الفكره معكم. ما تنسوش اخواتي ادعوا لي بالخير، ونتمنى ان شاء الله هذا الشوفان نديركم به شعال من وصفه كما طلبت اختي اللي يعطيها الصحه، طلبت وقالت لك كثروا من يعني الوصفات تاع الشوفان. نحييها من هذا المنبر ونقولها الله يعطيك الصحه، راني درت لك يعني وصفه ثانيه تاع الشوفان، ان شاء الله نتمنى توكليها ان شاء الله لاولادك ثاني هما كي يدخلوا يقراو. وعقبال الوصفه الثانيه ان شاء الله نتمنى ندير لكم بسكويت كوكيز تاع الشوفان او كيك الشوفان ان شاء الله، لا سمحت لي الفرصه. خليكم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قدام اخواتي لن نروح نكمل بارطاجوا القناه باش تعم الفائده للجميع. لي لايك اخواتي، ولي كومونتير، انا تهمني لي كومونتير تاعكم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.